السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت نفتح معكم لابواط تاع هذا الليسور كيمي اللي شفت بزاف الناس يشكروه. حبيت نقتنيه. دونك كيمي، دونك هو بالبخار هذا الليسور، وسير ما تكونوا شفتوه بزاف. دونك انا عجبني لانه لقيت باللي الحراره تاعو مش قويه، ومع اللي شعري خفيف شويه، ما يحتاجش الحراره قويه. دونك قلت نشريه. دونك قلت لكم هو بالبخار، ونسمع بزاف بلي يقولوا البخار تشغليه اذا كان شعرك شويه فريزي ولا خشين. انا بوموا شعري خفيف ومش قوي، يعني حراره خفيفه تجبدوا لي اذا ما نستعملش بزاف البخار. دونك نتوما على حساب واش يوالم شعركم. اكيد لي سور يتغيروا. نشوف بعض الناس يقولوا لا هذا حرارته ناقصه، هذا حرارته قويه. دونك اكيد على حساب نوع الشعر. دونك اذا كنت شعر خفيف وشعره خفيفه بزاف، دونك ما تحتاج، مش راح تحتاج الوحده انه حراره قويه، لانه ممكن يخسر لها شعرها، عكس ما يكون الشعر خشين وفريزي. دونك اكيد الوحده تحتاج لدرجه اكبر. دونك راح نفتح معكم لابواط تاع هذا الليسور. دونك ونحاول نجربه معكم ونمد لكم لي زاستيوس اللي فيه، لانه شفت بعضهم ثاني عندهم مشكله، تقول لك ما حبش تفتح لي، هو فيه واحد العفسه هنايا اللي تفتح، تقول لك البخار مش يخرج، هو عنده واحد العفسه هنايا باش تشغلي البخار. يقول لك فيه مشط ايضا وما يعرفوش يخرجوه. راح نشوفوا كيفاش نستعمله. انا كنت ديجا استعملته عده مرات، ومع قلت لكم شعري خفيف ويعني عجبني بزاف وسهل وثمثم، يعني ما نديش وقت بزاف باش نجبد شعري. دونك نفتحوا لابواط ونشوفوا مع بعض واش فيها. دونك هنايا دايرين حتى باللون الابيض، على باليش اذا ديسپونيبل. مي انا اللي شريته في اللون الغوج هذا الاحمر. دونك نفتح معكم لابواط. دونك هذه هي لابواط فيها الليسور. يجي فيها سورينج هذا باش نعمروا الماء للبخار. فيها بعض هذا الفيس تاع مود دومبلوا والناسيورانس. دونك تقدروا هذا تفتحوا باش تشوفوا المكونات اللي فيه. تكون كمان هذه البساطة ناسيورانس والفيس ممكن تفيدكم. هذا هو الليسور. قلنا لا مارك كيمي. درجة الحرارة تتدرج من 120 حتى 200. هاي 200 دوغري هي الماكسيموم تاعها، يعني درجة الحرارة تاعو مش قوية، لهذا قلت لكم ما يوالم الشعر الخفيف. كاين هنايا هذا ريزيرفوار اللي نعمروا فيه الماء للبخار. كاين هذه البوتون هذه اللي تتحكم في درجة البخار، اما بزاف ولا شوية، يعني كاين 2 دوغري هكذا وتكملي هكذا اذا كان حبيتي بخار يكون قوي. دونك عندنا هذه البوتون هي اللي تشغل الليسور، يعني تضغطي عليها مدة باش يشتعل. هذه اللي تنقص وتزيد في درجة الحرارة. عندنا هذا البوتون اللي تفتحي به، باسكو اذا لاحظتي راهو مغلق الليسور. هذه اللي تغلق، اذا قلبناه من الجهه الاخرى راح نصيبه هذه اللي تفتح، يعني اذا ضغطنا هكذا على البوتون راح يتفتح معنا الليسور. دونك راح نشوفوا هنايا بعض شو نقولوا احنا لي تخو هذول اللي هما خاصين بالمشط. يعني ما تخيلوش بلي المشط راح يخرج بزاف، مي شويه باش يسلك الشعر برك. كيفاش نخرجوا المشط؟ هذه هي البوتون اللي من الفوق هي اللي تخرج المشط. يعني اذا ما حبيتيش تخرجيه تستعمليه
لهذه الطرف. حبيتي تخرجيه شويه هذه يخرج بزاف، هذه راح نشوفوا كيفاش يخرج المشط معانا، او يبان معكم نظن. هذا هو المشط، يعني مش راح يكون يخرج شويه برك باش يجبد كاش نقولوا حنا يسرح الشعر، وميمتو كي تكوني تجبدي. دونك جيسبر يبان معكم، يبان. هذا هو المشط اللي تحبي قلت لكم تخرجيه ولا تستغني عليه تعاودي تدخليه. كاين هذا ريزيرفوار اللي لازم نعمره. اذا حبيتي كما قلنا هذاك البوتون اللي هنايا تستعملي البخار، نفتحو هنايا الريزيرفوار ونعمره. هذا هو البوتون باش ينزل يخرج معك هذا الريزيرفوار. هاوليك وتجبدي هذه العفسه اللي هنايا اللي نعمرو فيها الماء. هايليكم راح نجيب سورانغ نجيب فيها شويه ماء ونعمروها مع بعض باش نجربو. ها هي السورانغ عمرتها وجبت باش نعمر الريزيرفوار هذا تاعي. دونك راح لازم تعسو شويه باش ما يتفايش معكم. دونك بريسك تعمر، نغلق عليه نزير شويه هنايا. هكذا ونعاود نرجعو بلاصتو هنايا بسهوله هكذا. دونك قلت لكم نفس الشيء درجه البخار تقدري تتحكمي فيها، يعني اذا حبيتي بخار قوي ولا مش قوي. وهذا طبعا قلت لكم على حسب نوع الشعر، اذا كان فريزي ولا لا. دونك واش مازال لي نقول لكم، هذا هو. قلنا هذا يفتح ويغلق باش كي تكوني تدسي فيه يكون مغلق. هذه هي درجة الحرارة. منا رايحة نشعلو ومنا راح نزيد درجة الحرارة. راح نركب الكابل في الإلكتريسيتي ونجربوه مع بعض. بعد ما ركبت الكابل في الإلكتريسيتي راح نشغلو مع بعض الليسور كما قلنا. هذه هي الأداة نضغطو عليها مطولا شوية باش يشعل، ونزيدو في درجة الحرارة الأخيرة بلا ما يسخن ويخلص الأذان. نرجع لكم. اللي صار سخن معايا هنايا راهو في 200 درجة. دونك راح نجربو البخار، دونك نديرو في أقصى درجة ونشوفو لما نضغطو كيفاش راح يسخن ويخرج معنا البخار. دونك لو تشوفوا هنايا هاوليكم البخار يكون يبان معكم. ويطلع يسبر ويبان ديجا. دونك تستعمليه وممتو كل ما تضغطي وتجبدي الشعر دونك راح يخرج البخار معك. كما قلت لكم اذا شغلتوا المشط ثاني راح يساعد انه يسرح الشعر. دونك تجربتي لي كانت مليحه، دونك عجبني بزاف، خاصه انه ما يأذيش الشعر. قلت لكم يعني 200 درجه ما كنتش قاسيه على شعري. دونك ما بقالي في الاخير غير نقول لكم باللي عنده كاين اوبسيون فيه اللي هي حنوريه لكم، دايرين باللي اوتوماتيك كلوزينغ ابري 60 مينوت، يعني بعد ساعه لو كان تنسيه راح يتغلق وحده. دونك هنا دايرين باللي سيراميك نانو سيراميك، هذه تاع الايونات، يعني التقنيه الجديده
دايرين بلي الفابور فيه 3 دوغري كيما قلنا، يعني ما يشتغل شويه ولا يشتغل بزاف. كاين هذه 360 دوغري اللي هي درجة دوران الكابل، يعني يساعدك انه تخدمي به يعني فاسيلمون. لو كان نشوفوا دونك هاولي الكابل فريمون هاوليكم يدور 360 درجة، يعني ما يعطلش كي تكوني تخدمي به. دونك جيسبر يكون عجبكم هذا الفيديو ويكون يفيدكم ولو بالقليل كي تكونوا رايحين تخيروا في هذا الليسور. ما بقى لي في الاخير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.